تحب توجه ايه للعيبه بعد خساره النهارده؟ هم عملوا اللي عليهم، بس الحمد لله يعني ما فيش نصيب اللي احنا نقدر نكسب يعني، بس هم لعبوا جامد يعني كويس. اقول لهم الحمد لله، يعني احنا تعبنا وصلنا للنهائي بالعافيه، كانت ماشيه معانا بركه في الاول بس يعني الحمد لله مشيت معانا كده، ومبروك برضه ان احنا وصلنا للنهائي. هو الحمد لله اولا واخيرا طبعا ان احنا يعني عدينا وصلنا النهائي، وان احنا بنفس المستوى ده ضعفا عن الجيل اللي فات، ابو تريكه وميداد والناس الجميله بركات وكده. الحمد لله ان احنا وصلنا للنهائي تمام. بس اللعب النهارده يعني الماتش كان في اوله حلو، بس المشكله الوحيده ان الفريق او المنتخب تمام بيريح بعد جوانه، يعني ما كانش ينفع، كان ينفع احسن من كده، كان في جهد احسن من كده، كان في جهد مبذول. والحمد لله طبعا ان احنا وصلنا النهائي، بس كان الجهد محتاج اكتر شويه زياده شويه، يعني ما ينفعش يعني الكاميرون فرقه مش سهله، واحنا برضو المنتخب فرقه مش ضعيفه، يعني احنا ما كانش ينفع ان احنا نستغل قدراتنا بالطريقه دي. يعني اللعيبه ادوا ادائهم على اكمل وجه؟ لا انا شايف اللعيبه لعبوا 60 دقيقه بالظبط على اكمل وجه، هو بالظبط بعد الجول ما جه حوالي 40 دقيقه بالظبط هم اللي اتلعبوا في الماتش ده تمام، اكتر من كده ما اتلعبش تمام، فهو المفروض كان يبقى في جهد اكتر من كده. نعم الحمد لله ان احنا وصلنا النهائي، بس كان في احسن من كده بكتير برضه. واللعيبه هم عملوا اللي عليهم بقى، بس المدرب برضك ما كانش متوفق النهارده يعني. بس كنا نتمنى مستوى احسن من كده، وكنا كلنا نفسنا نفرح بصراحه، بس الحمد لله هو النصيب، بس يعني كنا نستنى منهم مجهود احسن من كده. حد يحب يقول للعيبه انهم ما يزعلوش يعني، وكانوا رجاله البطوله دي كلها، بس هو بسبب التوفيق وعدم التوفيق بس مش. اللعيبه هم بجد لعبوا، كانوا رجاله جدا وتعبوا بجد، فاحنا بجد لازم نقدرهم، وهم تعبوا لحد اخر لحظه، فهو الحمد لله. الشعب المصري اللي كان مستني الفرحه اقول لهم هارد لك. الشعب المصري هو حظه كده يعني، المفروض ان احنا كنا نفرح النهارده. اديكي شايفه الشوارع، اديكي شايفه الشوارع عامله ازاي والدنيا زحمه.